صاحب الجلاله العيد راه بقات الغلم شايطه، بقينا تنعلفوا فيها. الاناث ها هما مرقمينهم، الاناث الاخرين راهم تما والدين. وهذا الشيء راه مزيان اللي دار سيدنا، راه بعدا الغلم غادي تكثر، غادي تزاد من هنا لقدام كثير. لا كاين، انا بعدا شفت الغلم كاين عند الناس، غادي يكون ان شاء الله مزيان، ما غاديش يكون الثمن غالي بحال هاد السنين. هذا كاينه الغلمه العام راه موجودة عند الناس، بعدا الناس راه تزادت عندها الغلم، ما بقاش داك الشيء. راه اللي كانت عنده 40 راه ولات عنده 80، حيت الغلم توالدت وتكاثرت وعملوا قلت تعفات ما ذبحتش. وهذا العام راه كاينه الغلم، راه كاينه الغلم، ما الناس ما تخافش، الناس ما تخافش، كاينه الغلم، كاينه الغلم تبارك الله. تا الغلم دابا راه بحال هادي راه داير عليه العام. العام يكون رخيص على العام اللي فات، غادي نكون ناقص شوية، ماشي رخيص بين وبين، ولكن عقب الغلم ما غاديش تكون رخيصة شوية. المهم ما كاين غلا ما كاين رخا. والنمره راه هي 06 43 72 39 28.